سلام اخواتي، ندير لكم حلوة جافة بالكاكاو، ان شاء الله تعجبكم. تتخمر يوث la recette الكاكاو، ان شاء الله تعجب. عندي 250 غرام مارغرين، عندي كاس اتاي تاع الزيت، عندي جوج بيضات، عندي ثلاثة مع مغارف كبار تاع كاكاو، عندي كاس تاع سكر glace، خميره كيميائية كايس، كاس كاوكاو. نجمعوا المقادير بالفرينه ومن بعد نوليو نشوفوا كيفاش نديروها. تدعو راس قبايلي سعر 250 غرام مارغرين، سعر سنة ملالين، سعر الفير لاتاي الزيت، سعر ثلاثة غنجاوين الكاكاو، سعر الفير الكاوكاو، الفير سكر glace، paquet la levure، سنة ملالين سحال. هذا تتجمع الفرينه. غادي نقول شوفوا البنات la pâte كيفاش حليتها، حليتها هكذا، ما تكونش غليظه، ما تكونش رقيقه. من بعد بالفرشيطه درت des traits هكذا هكذا. دوك نقطع بهاد القطاعه، شوفوا هادي هاد القطاعه، voilà كيفاش تجي، pardon، كيفاش تجي. voilà نكمل انا نقطع، نطيبوها ومن بعد نشوفوا طريقه التزيين. شوفوا البنات، باش نكولي هادو، شوفوا كيفاش جاو كي طابو. عندي هنا mélange تاع حلوة الترك ولا confiture، عندي noix de coco باش ندير les pourtours. هاي درت هنا حلوة الترك مع mélange هذاك تاع حلوة الترك la confiture. نشوف les traits هادوك كيفاش جايين، شوفوا هكذا. donc نديرو هكذا، شوفوا، voilà. donc نديرو هكذا tout autour، نديرو confiture، نديروها في حلوة الترك، تجي هكذا، noix de coco تجي هكذا. شوفوا، انا نكمل الطريقة ومن بعد نشوفوهم في الطبق التقديم. Voilà البنات، les sablés تاعي وجدوا، شوفوا كيفاش جاو، ما شاء الله جاو ربعه. قسمت لكم وحده كيفاش جاو. هذيك حلوة الترك كيفاش جات، يجيو يذوبوا في الفم، on dirait درتها ب Nestlé caramel، عندها ذوقه ما شاء الله. شوفوا كيفاش جات، جات حلوة روعه. voilà خرجتني 22 حبه. هذيك الميز la mesure اللي درتها 250 غرام تاع مارغرين خرجتني 22 حبه. voilà voilà، نقول لكم الى اللقاء الوصفة القادمة ان شاء الله. غير توفات هذه قشيشين.